يعني الراجل اللي حاول يغزو اجزاء كتير من اوروبا وقاد جيوش بالملايين كان عنده عقدة نقص زي ما الناس بتقول؟ هل فعلا نابليون كان قصير؟ المعلومة دي اتسربت في كل مكان، في الافلام، في الكاريكاتير، وحتى في الامثال بين الناس. القرن 19 كانت حرب طويلة بين قوتين عظام، بريطانيا وفرنسا. نابليون زي ما هيوصفه المؤرخين كان قائد عبقري في الحرب وعمال بيكتسح اجزاء كتير من اوروبا. وقتها بريطانيا كانت شايفة ان هي مش تقدر تغلبه بالسلاح، لكن ممكن نغلبه بالصورة. الموضوع بدأ سنة 1803 لما بدأت صحف بريطانية تنشر رسومات كاريكاتير عن نابليون. كان اشهرها الرسام جيمس جلاري اللي قدم رسمه اسمها ليتل بوني، رسم فيها نابليون بحجم طفل ووجهه غاضب وهدومه كبيره عليه. الهدف كان بسيط وذكي، لو الناس شافوه في الرسومات صغير وبيتصرف زي الاطفال هيصدقوا ان هو كده في الواقع. وده كان اول استخدام حقيقي للبروباجندا الحديثه. والبروباجندا ببساطه هي فن التاثير على العقول باستخدام الاعلام والدعايه. لكن الحقيقه كانت عكس كده. نابليون لما مات قاسوه وكان طوله متر 68 سم، يعني متوسط الرجل الابيض وقتها. بس مع مرور السنين الاسطوره او الشائعه دي بقت تكبر بسبب علماء النفس اللي اخترعوا مصطلح اسمه نابليون كومبلكس او عقدة نابليون. علماء النفس بيقولوا ان معظم الرجاله اللي بيكونوا قصيرين بيبقى عندهم عقدة نقص وبيحاولوا يعوضوا ده بتصرفات عدوانيه، وده زود شطه للقصه تتنشر اكتر بين الناس. وده يعلمنا حاجه مهمه جدا، ان مش دايما الصوره اللي الناس بترسمها عنك بتكون حقيقيه، ممكن تكون مختلفه تماما.